السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين. أقدم لكم اليوم طريقة عمل البسبوسة التي أيضا تسمى بالنمورة بطريقة جدا سهلة وبسيطة وطعم جدا رائع ولذيذ. المكونات التي نحتاج إليها هي 3 أكواب من السميد، نصف كوب من السكر، نصف كوب من جوز الهند المبشور، 3/4 ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ربع ملعقة صغيرة من بيكربونات الصودا، ملعقة صغيرة من ماء الورد، ربع ملعقة صغيرة من الملح، 3/4 الكوب من اللبن الزبادي، كوب وربع من الزبدة المذابة، وأيضا نحتاج إلى اللوز للتزيين. للقطر نحتاج إلى كوب ونصف من السكر، كوب من الماء، ملعقة صغيرة من عصير الليمون الطازج. نبدأ بسم الله. طريقة العمل: في إناء نقوم بإضافة 3 أكواب من السميد الناعم الخاص بالبسبوسة، ونضيف لهم نصف كوب من السكر، ونصف كوب من جوز الهند المبشور، 3/4 ملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ربع ملعقة صغيرة من بيكربونات الصودا، وربع ملعقة صغيرة من الملح. نخلط جميع هذه المكونات الجافة بهذا الشكل، ثم نضيف لهم 3/4 الكوب من اللبن الزبادي، ونضيف كوب وربع من الزبدة المذابة مع ملعقة صغيرة من ماء الورد، ونخلط جميع هذه المكونات بهذا الشكل. وتكونت لدينا عجينة البسبوسة مثل ما تلاحظون، طريقتها جدا سهلة وبسيطة بهذا الشكل. ونصب الخليط في قالب يكون مدهون بقليلا من الزبدة بهذا الشكل. ندهن القالب بقليلا من الزبدة حتى لا تلتصق البسبوسة في القالب، وأيضا حتى يسهل علينا استخراجها. ونصب الخليط في القالب، وبواسطة ملعقة نقوم بفرد العجينة بهذا الشكل حتى تأخذ قوام مستوي بهذه الطريقة. بعد ذلك نترك البسبوسة بالثلاجة أو بدرجة حرارة الغرفة لمدة نصف ساعة حتى تتخمر، وهذه الخطوة هي مهمة جدا حتى تأخذ البسبوسة جميع النكهات. وفي هذه الأثناء نقوم بعمل القطر أو الشيرة. في إناء نقوم بإضافة كوب ونصف من السكر العادي، سكر المائدة، ونضيف لهم كوب من الماء، وملعقة صغيرة من عصير الليمون الطازج. نخلط جميع هذه المكونات ونضعها على النار على درجة حرارة متوسطة، وبعد أن تغلي نتركها لمدة 7 دقائق على النار. بعد ذلك نرفعها من النار وتصبح القطر أو الشيرة جاهزة. لتقشير اللوز نضع اللوز في كوب من الماء المغلي ونتركه لمدة 5 دقائق حتى يسهل علينا تقشيره. وبعد 5 دقائق مثل ما تلاحظون سهل جدا تقشير اللوز. هذه الطريقة هي أسهل طريقة لتقشير اللوز. مثل ما تلاحظون بكل سهولة نقشر اللوز. وبعد مرور نصف ساعة نقوم بتقطيع البسبوسة بواسطة سكينة، ونضع السكينة في الماء حتى لا تلتصق في البسبوسة. نقطعها على شكل مربعات أو حسب ما تحبون بهذا الشكل. بعد ذلك نزينها باللوز اللي قمنا بتقشيره مسبقا، والفرن يكون مسخن مسبقا على درجة حرارة 180 درجة مئوية، أي ما تعادل 350 درجة فهرنهايت، والفرن يكون مشعول من الأسفل فقط. ونضعها في الرف الوسط وتبقى بالفرن لمدة 25 إلى 30 دقيقة إلى أن يصبح لونها ذهبي من الأطراف، طبعا مع المراقبة. وعندما يصبح لونها ذهبي من الأطراف مثل ما تلاحظون بهذه الصورة، نطفئ الفرن من الأسفل ونفتح الفرن من الأعلى حتى تأخذ اللون الذهبي الجميل. بعد ذلك نستخرجها من الفرن وهي ساخنة، نضيف لها القطر، والقطر أيضا يكون ساخن، يعني القطر يكون ساخن والبسبوسة تكون ساخنة حتى تتشرب البسبوسة القطر بهذا الشكل. ونصب القطر كله على البسبوسة، وهذا هو شكل البسبوسة النهائي. طعمها جدا رائع ولذيذ،
وهي وصفة محببة لجميع أفراد العائلة. مثل ما تلاحظون هذا هو شكلها من الداخل، هذا هو شكلها. تشربت القطر، أصبحت جدا رائعة. طبعا طريقة حفظها تحفظ بدرجة حرارة الغرفة في علبة. هذا هو شكلها من الداخل أعزائي. أتمنى أن تنال إعجابكم هذه الوصفة، وإذا أعجبكم الفيديو المرجو الضغط على لايك وشير والاشتراك في القناة حتى يصلكم إشعار بالوصفات الجديدة. شكرا لمتابعتكم، وفي أمان الله.